بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. احتفلت المخرجة بتول عرفة بزفافها منذ قليل على الممثل هاني الطنباري. أقيم الحفل في إحدى الفنادق الكبرى بالقاهرة بحضور الأصدقاء والأهل والمقربين من العروسين، كما حرص عدد من النجوم على حضور الزفاف زي إلهام شاهين ومصطفى فهمي وأشرف زكي وأحمد عبد العزيز وزوجته وكارول سماحة والمخرج خالد جلال وسهر الصايغ وأيتن عامر وحنان مطاوع وزوجها ولقاء سويدان ودينا فؤاد ومحمود الليسي ومحمد نور وغيرهم كتير من الإعلاميين والشخصيات العامة.